السلام خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ وعواشركم مبروكه. انا صورت معكم البيجامات اللي في تماره، كانوا دايرين غير 60 درهم، زعما ثمن مناسب جدا، رائعين جدا والله الا غزالين. بغيتو طوال شوية، بغيتو قصار شويه، المهم جميع الاشكال، وكاينين حتى ديال 2000 ريال. المهم حويجات كلهم زوينين. هذه هي سيسيه. ماشي مشكل، اشوف بغيت نقول لها واحد المرة شنو هو يقطع. هاي هذه في البيج زوينه، هاي هذه زوينة في البيج، ولكن خديت الاخرى في ال beige، donc نبدل الاخرى، نبدل ال style الاخر المهم كاينين اسياد الاشكال والانواع. احنا غادي هاكشي. هاي كرونه هي زوينه. ولا ناخذ اللون. كاين في ال bleu marine وكاين في الكرونه اللي لابسه المونيكا، هما دايرين 60 درهم. المهم كاينين بيجامات زوينين، كاينين هادو دايرين 2400 اسيه، ها هما زوينين. هادو هادي حتى هي ديالهم. 2400. ناديه صافي، هذيك عا خليها، غناخذ هادي، حيدي هذيك البيج. وكاين هادو تما. الزواقه اللي فيه هنايا. انا راه الغوص ديالي. الزواقه اللي فيه هنايا مقلوبة، لا وحده خاصها الزواقه ديالها. ها هذا. دايرين 2000 اسيه زوينين. خدوه هاي، خدوه هاي. ها انت اسيه اختي، هادو دايرين 2000 ريال. صباح الخير الخوت، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ جات الوالدة وجات معاها البقوله يا لاله. دابا انا غسلتها البارح وخليتها كتسقطر، انا صبحت انا كنقطعها. المهم ولا كانت شي حاجة صفيفره بحال هكا، على حقاش الوالدة دازت لسله وتعطلات، في سله وصفارت واحد شوية، فهمتوا؟ الا كانت شي وحده صفرا ولا هكا كنحيدوها. المهم ها هي نديرها في الكوكوط دغيا دغيا طيب. ندير لها واحد نص كاس د الماء والعطريه، العطريه كاع اللي بغات يخليها حتى من بعد، واللي بغى يدير لها العطريه في الكوكوط. نقطعها راسي، نديرها طيب، نديرها في الكوكوط طيب، ندير لها واحد نص كاس د الماء، ونقدر ندير لها حتى العطريه، نقدر نخليها ندير لها غير الملحة ونخليها حتى نطيبها ونسالي، نديرها في فريكو، ومن بعد ملي نبغي نجبدها عاد ندير لها العطريه ثاني، كتجي مزيانه الا درتيها بالعطريه في المجمد. ملي ساليت التقطاع ديالها، المهم درتها في الكوكوط، عمرات الكوكوط الفم، درت شي تقريبا راس ديال الثومه نقيته، درته مع البقوله، ودرت تقريبا شي 3 ديال الكيسان ديال العنبه. ها هي البقوله ديالي، زديت عليها ومهلت عليها البوطه وخليتها كطيب بلا زيت بلا حتى شي حاجة، عيب الثومه والملحه و3 الكيسان ديال الماء العنبه. ملي حليت عليها لقيتها مازال فيها شوية ديال الماء، خليت نقصت لها وخليتها بحال هكا كنديها ونجيبها حتى نشفات، ودرتها في البواطه ديالها. اللي غنحتاج انا ما بقوليش البلاستيكات ديال ال congélateur. المهم هذاك الشيء علاش درت بواطات هكا، كندير انا اكثري كندير في البواطات. ها هما البواطات فرقت هذه جوج ديال المرات، ها هما حيت الدراري انا عندي كاع تيبغيو البقوله. المهم ها هما فرقت هذه على جوج، ها هي كما كتشوفوا، وفرقت هذه حتى هي على جوج. غير هكا كنفرق ملي كنبغي كنجبد القياس. نقدر هذه مثلا الا ما بغيتش مثلا تكون كثيرة راه نقدر نقسمها بحال هكايا، ها يعني هكايا غندير القياس اللي انا بغيت، لان الدراري ما تيبغوهاش كنتشهى انا كنجبد شوية. القياس اللي بغيت كندير عليها هكايا كتحيد. هذه حتى فرقتها على جوج، ها هي كما كتشوفوا، ها هي صافي. غنديرها دابا في المجمد، راه بردات، نديرها في المجمد، ومنين نبغي نجبد الطريف اللي بغيت ندير له العطريه، ندير له شوية زيت البلدية وشوية الثومه في المقله. الثومه خلاص راه فيها، ولكن الا بغيت ديك الجهة ديالها نزيد واحد الضريس هكايا مع زيت العود والكمون والتحميره والحامض وسميتو، ونديهم ونجيبهم دغيا وندير هذيك بحال كتبقى يلاه طيبتيها. هنا راه ال chef roll ديالي ها هو، بركة عليه. بغيت نسلقوه واحد نص سلقه، لان الا خليته في الثلاجة كيبقى يصفر، فداك الشيء علاش بغيتي نحيدو. ها هو بركة عليه، راه درت له غير شي 2 دقائق هكاك ولا 3 دقائق. غير غلات معاه الغليه وبارك عليه، ونديرو مع شي الملحة. دابا غنصفيه ونديروه حتى هو يبرد باش نديرو في congélateur. هنا هذاك الحامض صغير ها هو، ماشي الحامض البلدي، ولكن هذا ريحته واعرة. عرفتي راه شريتو وشحال وانا كنستهلك، وملي خفتو يخسر ليا كنت باغا شحال هذا نرقدو. كنشري 2 كيلو من الرومي الكبير، وهذا الصغير لقيتو ثاني اي ثمن مناسب هكا شي 50 ريال خديته، ولاني كنستهلكو بزاف الحامض فاستهلكنا الحامض، غير هذا بقى ليا قلت والله تنرقدو. المهم الطريقة ديالي ديال الترقاد اش كندير له؟ الطريقة ديالي ديال الترقاد كنخشي هنا الملحة، ها هي كنفلحو هكا على 4 وكنخشي فيه الملحة، وكنديرو في القريعه ديالي اللي غادي نستعمل، بحال مثلا هاد القريعه هادي اولا اي وحده. المهم هادي راه مزيانه، هاد الدجاج كتكون مزيانه. من غنخشي فيه هنا الملحة، غادي نخشيه ندكسو في القريعه ديالي، وغنخوي عليه 2 معالق ديال الزيت صافي، وغتخبيوه في واحد البليصه، واحد الركينه اللي ما يكونش الضو كيبان كيشوف الضو، ما يكونش الحامض كيشوف الضو، يعني واحد الركينه اللي تكون مظلمة، وتخليوه ملي تبغيوه تحلوا عليه غتلقايه واجد. المهم الحامض راه ساهل ماشي صعيب، ملي كنبغيو بحال هكا نخرجوا لبرا كنشريوه، تلقى وحده بدرهم بسميتو اللهم انا المهم راه كان عليا نرقد بزاف، ولكن انا ما عنديش مع الحامض بزاف، يعني اي شي حوايج اللي كنبغي الحامض، داكشي علاش هذا كافيني غنديرو في هاد القريعه هادي. ها هما خوتي بعد ما عمرتهم بالملحه كاملين، ها هما راه ما بقاوش عندي بزاف، راه نتوما شفتوا كان بقى لي غير شوية، وكانت ريحته واعرة هاد الحامض، داكشي علاش بغيت نرقدو في الحقيقة. وتا لا جيتي تهزي صغيورين تهزي وحيده بلا ما تهزي وحده كبيرة. هما كيف عمرتهم. دابا انا دكيتهم مزيان، من الاحسن دكوهم مزيان باش ما يبقاش بيناتهم الفراغ. دابا غادي ندير فوق منهم 2 معالق كبار ديال الزيت وغنسد عليهم. هاد القرعة راه زوينين كيتسدوا مزيان. غنسد عليهم وغنخبيهم في شي بليصه اللي ما فيهاش الضو، باش ان شاء الله يا ربي ادوز واحد المدة غادي يكونوا معايا واجدين. يعني بغيت دجاج ولا شي حاجة فيها الحامض غادي نديرو. المهم ها انتوا اخوتي درت المعلقة الاولى الزيت وهذه الثانية، ها كنكب عليهم بحال هكا صافي. دابا 2 معالق كبار ديال الزيت صافي. دابا غادي نسدو عليها، ها هي راه درت واحد الحامضه كبيرة كانت عندي درتها، ها حامض صغيور وخليتكم على هما خوتي. البواطات هما سديتهم ديال البقوله كما كتشوفوا هما كاملين. وهنا الخوت جبت معايا les épinards المزيان لفقر الدم، انا كنديرو في السردين بحال القزبر ومعدنوس مع الشرموله، كنديرو في الحريره، كنديرو في الصوبه، كنديرو في les nems، كنديرو في اي حاجة صح عديسه، لوبيا، اي حاجة. المهم ها هو دابا غنقطعو وغنديو نجيبو، اللي بغى يبخرو يبخرو ويديرو في المجمد، واللي ما بغاش يديو ويجيبو في مقيله مع شوية ديال الملحة، وديريه حتى هو في جوج بويطات ولا هادي الا كاين بويطات صغار، وتخليه ملي تبغي ديريه في شي حاجة ديريه في شي حاجة الماكلة. اما لا بغيتي ديري يبقى باين خضر ديريه في ملي تغسليه ديريه في شي بواطه. نظرا دابا ها هو عندي غسلته صافي، غادي نقطعو نديو نجيبو وندير في المجمد، وشي حاجة نخليها طرية بحال هكا. انا دائما ملي كتكون شي حاجة كنجبد وكنقطع. معايا داكشي ديال السفوف، هنا بغيت واحد نص كيلو ديال الجنجلان واللوز تا هو راه خديتو، غير هو خديتو ديك النهار في البلاكار. هنايا خديت داك كاوكاو البلدي ها هو، غير نحمرو بلا ما لا نقليه لا حتى شي حاجة. واحد الكوزايه درتها هنا، وخديت 2 دراهم ديال النافع وحبه حلاوة والقرفه. هنا خديت هاد الزبدة هادي بغيت نحتاجها الرغايف ولا اي حاجة، خديت 10 دراهم ديال هادي غير بحال هكايا. خديت الهريسه وخديت الزيتون وخديت الصوص نديرو لهم العشاء مع la sauce. خديت غير هاد الباكيه هادي ديال المقارونه ها هي، المهم باش نقضي صافي. خديت هاد السميده هادي، ما كانش كيسحاب لي. هذه ديال العبار ديك رخيصة، ما كانش كيسحاب لي هنايا كتباع في العكاري. كنت كنمشي سلسلة ناخذها صافي، ملي لقيتها خديتها. دابا راه قريبه ليا، قريبه ليا هنايا. ملي نبقى ناخذ هاد الكيلو والساله عاود ناخذ 2 كيلو، لا حيت ملي كنمشي لسلا كناخذ شي 5 كيلو صافي. وخديت معايا هادو باش يديروا كاسكروت. دابا راه نحط عشا وكاسكروت لحقاش مشى الحال. المهم خديت هنايا هاد ملفيات و3 دراهم ملفي، واخا هكا كاين راه ملفي، واخا تشوفوها ماشي شي حاجة، ولكن المهم راه 3 دراهم كرواسه. وهاد بحال غريبة ديال حتى هي كتعجبني صراحة، كتجي زوينة، كنديرها في الدار، ولكن ملي كتكوني مزروبه وتشريتي شي حاجة راه كتاخديها. وهذه العشيوه ديالي في خيطات ديال الدجاج بالدغميره وبطاطا. الدراري اصلا كيعجبهم هاد البطاطا في المرقه صافي، وانا نضطر ندير لهم مريقه هكايا في خيطات ديال الدجاج، كل واحد في خيط ديالو صافي. هنا درت الفخذ النص الاخر. المهم هادشي اللي كاين اخوتي. المهم راه المرقه لذيذة ومدغمره، شهوة منها. بصحتكم وراحتكم.